هتسمعي دايما ان الخطوبه اهم مرحله بين البنت وخطيبها علشان بيعرفوا بعض، وكل واحد بيكتشف في التاني عيوبه ومميزاته. علشان كده دايما مشاكل الخطوبه كتير قوي. بس اوعي تخافي. ليه؟ انا هقولك ليه. بس قبل ما اقولك ما تنسيش اللايك والشير وشويه الزراير اللي حواليا. هنا القاهره الى ربات البيوت. ده طبيعي جدا لانكم لسه بتكتشفوا طبع بعض. انت ما تعرفيهوش وهو ما يعرفكيش، ولا تعرفي طبعه ولا يعرف طبعك. لسه اطباعكم بتبدا تظهر قدام كل واحد. بس ما تخلوش المشاكل تبقى اكبر منكم، وكل واحد يركز في تفاصيل طبع التاني علشان يعرفها كويس ويكتشفها قبل الجواز. كل واحد هيتعامل بطبيعته وبطبعه قصاد التاني هيفكر انا بعد الجواز هعرف اتعامل مع الطبع ده ولا لا. لما نبقى في النور في الخطوبه افضل ما نكتشف طبع بعد الجواز وتحصل مشاكل اكبر مننا ولا قدر الله بتوصل للطلاق. يبقى واحنا مخطوبين لما نعرف طبع بعض ونشوف بعض على حقيقتنا، وكل واحد يقيم علاقته بالتاني هيقدر يكمل ويقف مع طباعه دي ولا لا، هيبقى افضل واحسن. لان كل واحد عارف طبع التاني هيتعامل معاه على طبعه. بلاش التصنع، بلاش كل واحد يظهر شخصيه غير شخصيته للتاني ويبقى متحفظ قوي في تصرفاته، لان كده احنا بنخدع بعض. الافضل ان احنا نتعامل بطبيعتنا وبطبعنا الحقيقي. الناس المزيفه اللي بتظهر وش غير وشها ده غلط، لانكم بعد الجواز بتكتشفوا الوش التاني، فالحياه بتبقى مستحيله بينكم. ركز في تفاصيلها وهي تركز في تفاصيلك علشان تعرفوا بعض. ولو انتوا كل واحد بيتعامل بشخصيته وبطبيعته هيبقى افضل. هتتجوزوا عارفين بعض وحابين بعض قوي، وده بيقلل المشاكل بينكم بعد الجواز. انا شايفه ان لما بتبقى المشاكل كتير قوي في الخطوبه ده بسبب ان محدش يعرف التاني، بيحصل صدام وبتقوم المشكله تكبر. لو كل واحد بيتعامل بطبيعته وشخصيته من الاول مش هيبقى فيه مشاكل. واللي لسه مخطوبين جديد هيتعاملوا مع بعض بطبيعتهم وشخصيتهم، ويكتبوا لي ويقولوا لي في الكومنتات عاملين ايه مع خطابهم.